طيب يا جماعة، عشان بس الكلام كتير وبقي اوفر وناس كتير بتتكلم بدون ما تفهم، واللي بيحوروا وبيقولوا كلام غريب. انا مش طالعة ابرر، ولكن كنت مشغولة معرفتش ارد. مبدئيا دي كانت حفلة تخرجي، كلنا بنبقى مبسوطين بالتخرج بتاعنا، فانا طلعت رقصت عادي يعني، وده ما اسموش رقص اصلا. أم، حرفيا حرفيا حرفيا. أم، كان في بنات بتهز جسمها كله بدون ذكر اسماء. في ناس كتير بترقص سواء في حفلة التخرج او الفرح. هل الفرح بيفرق عن حفلة التخرج؟ هل البنت لما بترقص في حفلة التخرج ويعتبر مش رقص هتبقى مختلفة عن البنت اللي بتهز في اي فرح؟ وظهرت بعض من الصور لحفلات التخرج وبنات بترقص وبتهيص. ليه دول ما خدوش الترند ونقال عليهم كلام؟ واللي طالع يقول انا ماليش ذنب عشان اطلع معاها، ويا ترى مالكمش ذنب تطلعوا معايا ولا علشان خاطر انتوا كنتوا بترقصوا برضو؟ وعلى فكرة انا فرحتي كانت فرحة عادية، ولا كنت بعمل كده عشان اخد الترند ولا الكلام الفاضي ده. انا كنت فرحانة حواليا صحابي واهلي وحبايبي فرحانين لي، وللاسف هم استغلوا كده علشان يشهروا بيا ويقولوا كلام عني وحش ويطلع ترند. مش عارفه ليه يعني. انا بتشرف جدا بالكليه بتاعتي، وبتشرف بدكاترتي. باي حق تغلطوا في الكليه؟ ملهاش ذنب اصلا. وبالنسبه للبنات اللي بتنزل بيشهروا بيا، انا ما عملتش حاجه وحشه معاكم خالص. بتشوفوني حبيبتي ويا عمري، ما قصرتش مع حد فيكم خالص، ما عملتش اي حاجه غلط، ما اذيتش حد فيكم. كل حاجه حصلت دي جايه من عندكم، يعني نزلت وشهرتوا بيا من عندكم، انتوا اللي عملتوا كل ده. انتوا ان شاء الله هاخد اجراءات قانونيه قصاد اي حد شهر بيا. ركزي في حياتك يا حبيبتي، بدل ما تلاقي الدنيا بتلف عليكي ويتقال عليكي اضعاف كده. ربنا يهديكي. بالنسبه للناس اللي طلعت فجاه واول مره اشوفهم اصلا في حياتي، وعارفه كل تاريخ واحد، كل واحد وهو عارف نفسه هو بيعمل ايه، فجاه كده قلبت لي الشيخ كشك. شيخ ولا شيخه؟ بتحكموا عليا على ايه؟ مش انت اللي تقولي لي الحلال والحرام فين؟ لو بتتكلموا على الحلال والحرام تعالوا نتكلم مع بعض. يعني مثلا زي عروسه بتلبس روب، بتجيب فوتوغرافر، تمام، مش بيصورها في الاوضه وهي لابسه الروب؟ مش ده حرام ولا ايه؟ ولا انتوا لوكلوك على الفاضي يعني؟ ومفيش الشعر، لما العروسه مثلا يوم فرحها بتبقى محجبه حجاب كامل، تروح قلع الحجاب خالص وبتصور بشعرها وتعمل فيديوهات بشعرها، مش ده حرام؟ كل واحد عارف الحلال والحرام، احنا كبار مش صغيرين. بتتكلموا على ان مثلا انت رقصتي قدام ولاد، في ولاد في تجمعات، اللي هو الفرح مفيش ولاد ومفيش بنات، مفيش رقص؟ مش بيشوفوا بعض؟ مش بيهزوها جامد ولا ايه؟ طيب انتوا بتقولوا انت بترقصي بتعملي الحركات دي قدام الولاد. على الاقل انا رقصي ما كانش ملفت، ومش ذنب ان انا كنت مختلفه، انا ما عملتش اي حاجه خالص. اهلي عارفيني كويس قوي، وما عملتش اي حاجه في الخفه نهائي نهائي نهائي. زي ما انت بتقولي في تجمعات، ما في افراح بيبقى في تجمعات وبيبقى في مسخره